هذا صاحبنا كنت اجره ابو التك تك من ساحة الاندلس، يقول راح اسافر بعد لا تجي تاجرني، ما التقي بساحة الاندلس. قلت له وين راح اسافر؟ قال للهند. للهند شو تسوي؟ قال لي عن طريق الاردن، اروح من الاردن للهند اريد اسوي عملية. قلت له شو تسوي عملية؟ المهم خلي يوقعن هنا. هذني هاي اريدهن يوقعن، ما اريد البطاقة، هذني خوش وجبة بابا. ايه يقول عن طريق الاردن، قال اكو هم من هناك اجيب نساتل نستله، يجيب من هناك. قلت له جيب لنا نستله من الهند بس ما بيها بهارات، ما بيها يعني كركم وكاري. وانت قاعد تعلق لي تقول لي ابقى اكثر، طول الفيديو، شو تريدني ابات هنا؟ خاما ايه هاي خوش وجبة، خاما ابات خوب المحل هذا لطبله، بس من اجي العب هاي اللعبة مال النستله يصير ازدحام، واحد داخل وواحد طالع. يلا خلينا نذب من هاي الصفحة، ذب من هاي الصفحة، لا، ذب من هاي الصفحة حتى يوقع عندني بقى شلون وجبة يابا، بس خلي يوقع من فوق. اي رأي هاي بعد الا شوي. هذا يقول لي عن طريق الاردن يريد يروح وين؟ يريد يروح للهند. ايه ما ادري ايش عندنا، يظل يفتر بالتك تك هاي بساحة الاندلس، يوم ما ادري وين رايح. ها يقول لي جيب لي شكليته نستله ويلا اوصلك. يعني ناس ما عندها صاحب صديق، والله لا عندها صاحب ولا صديق، الا اعطيه نستله يلا يوصلني لهنا، يجيبني من ساحة الاندلس الباب الشرجي حتى نلعب هاي اللعبة. نشوف ايش قد وقعت لنا، ايش قد صار. لا حد يقول لي هزها ما هزها، هزها ما هزها، وظل طول الفيديو. ادري ابات هنا خوش وجبة هاي، خلينا نشوف ابات هنا خو ما ابات هنا. ايه الا طيحن ذني، الا طيحن اليوم. للاردن يروح ابو خنينه، طيق اموره زينة. للاردن، من الاردن للهند. ايش عندك رايح للهند؟ ما ادري. روح الدولة زينة، سوي عمليتك هناك. نوبه هذا خطيه راح للهند، نعل على بالصالنصات اللي سوى صالنصه مال سيارتك. نوبه واحد راح للهند قال له نشد لك شو اسمه بنكرياس مال قرد على مود ما يصير بيك سكر. خطيه الولد رجع من الهند، قبل اول ما دخل للبيت كان يقمز على البنكه، قمز على البنكه ومشغلين البنكه على الخمسة، ضربته براسه انقلب قرد ومات الله يرحمه. يا هنيد يا هاي يا معوض صدق كذيب.